يكون عندنا جيش الكتروني باش نحاربوا على بلادنا كما راهم يحاربوا فينا ويطلقوا فينا في الدعايات في les lives ويحطموا في المعنويات تاع الشعب الجزائري وكاع. لازم حنا تاني تكون عندنا عده وندافعوا على الوطن تاعنا بشراسه. هذا ال message بغيت نوصله اللي راكم في السوشيال ميديا، تيك توك، فيسبوك، يوتيوب، انستغرام. وين راكم انتم جزائريين في هذه الاوقات؟ بلادكم تسحقكم، لازمكم تدافعوا عليها بشراسه. البلاد هذه ماتوا عليها الرجال، ماتوا عليها الرجال، ماتوا عليها الرجال، وماتوا عليها الحرائر. الناس كانوا يقطعوا لهم ريسانهم في الفينكات بالمقصله وما كانش يخاف. الناس كانت تطرطق روحها من اجل الجزائر، وانت باش دير فيديو تضرب فيه على بلادك وترفع المعنويات تاع الشعب الجزائري وتقلع كيما نقولوا احنا الشكوك والدعايات اللي راهم يديروهم على بلادك اللي ماتوا عليه جدادك، راك خايف تحوس برك على les vues. تكبسوا لي، ابعتوا لي سبع، ابعتوا لي مانيش عارف انا جمل. راكم كاع مسؤولين وغادي كاع تتحاسبوا. تضربوا على بلادكم.